إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. الله يفتح عليك، الله يشفع عليك، ما شاء الله يا أخي. علي بنتغلى عليه. ايوه الله، ايوه الله، بسم الله ما شاء الله. هنيئا لك وهنيئا لك بينا بنسمع قران. الله يكبر بخاطرك عليك. ربنا يحفظ ويبارك اهل المنزل جميعا. اللهم احفظ اهل منزل الطاغوت جميعا، ذكرا وانثى كبيرا وصغيرا. اللهم احفظهم برعايتك يا رب. احفظك يا عم الحاج علي، يشوفك في اعلى عليين ان شاء الله. لا ان شاء الله. يا سلام على راسه من فوق، على راسه من فوق. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما. يا شيخ علي تعليق عشان نربي ما شاء الله. وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه. الله تعليق، الله أكبر. عليك يا شيخ علي ما شاء الله يا اخي. ربنا يزيدك يا عسى عليك حبيبي يا استاذ جوده، كل سنه وانت طيب. أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. يا جدع الله الله تعليق. مسلمات. نعم نعم. مؤمنات
الحاج ابراهيم قنديل، ربنا يوفقه ان شاء الله. عابدات سائحات بريئات وأبكارا. يا جدع الله الله تعاليك. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات اللهم صل على جمال النبي. الله يفتح عليك يا شيخ علي، ما شاء الله ما شاء الله. الله يوريك. خلي ابوه يدور على العربيه وروح، كله يدور على العربيه وروح. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا تعاليك. تعاليك. يبقى صعب جواد، كل سنه وانت طيب. مسلمات مؤمنات النبي. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك فيك يا شيخ علي، ما شاء الله يا اخي. الله اكبر ما شاء الله. شغل لنا الشرباجي كمان. ما شاء الله حبيبي، ربنا يوفقك يا رب. ما شاء الله. علينا يا عم علي، عشان في عالم هنا شحاتين قرآن كتير قوي. ايوه شحاتين قرآن. ايوه يا استاذ جود، هتلاقي الشيخ علي محمد علي الطاروطي ابن الشيخ محمد الطاروطي. يديك الصحة ويخليك لموت يا رب. عسى الله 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 تعليق. مسلمات قانتات
ما شاء الله. اللهم صل على جمال النبي. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك ويبارك فيك يا شيخ علي.